يسعد لي اوقاتكم. حبيت فرجيكم الاغراض اللي اشتريتها من ايكيا وكانت مفيدة، واللي ما بيعرف ايكيا هو متجر فيه كل شي من مفروشات وادوات منزل ومطبخ، هو موجود بدبي Festival City. اول شي اشتريت هذا ال cover للمايكرويف بغطي فيه الاكل وقت التسخين، وعندي هذا ال box فيه scraper وال pastry bag مع أقماع طبعا تجيك صغيرة ناعمة. وأخيرا قطعة الكيك شكلها كتير cute وسهلة التركيب. واشتريت كمان هاي المجموعة من ال boxes البلاستيك، كتير عملية وفي منها أحجام مختلفة وشكلها كتير مرتب، بصراحة كتير طلعوا حلوين بالتنسيق وعملية كتير. وهي بعض مشترياتي، وإن شاء الله تعجبكم ويكون الفيديو استفدتوا منه، و bye bye.